شو بدي اعمل شي فيديو اليوم ولا؟ بعرف بعرف. طيب يا زلمة مين بيعرف لك؟ شي مرة سألتك جاوبتني؟ انا شو جايني اذا عملت فيديو هلا؟ انت مو جايك، انا جايني مشان الرفقة اللي بيناتنا. لك تخليني سب هلا على الرفقة بيناتنا. الك من 3 ايام بتسألني كل يوم شو الفيديو بدنا نعمله اليوم. وشي شي يوم جاوبتني؟ لك خلص خلص. إيه قوم قوم اعمل متي، قوم بتعمل متي، بتخلي قوم اعمل متي، قوم. النص ساعة قاعد، ها ساعة إلي قاعد. شلون جايب معك عدة الأرجيلة؟ لأنك جحش ما عندك شيء، بجيب كل شيء معي. ايه شو؟ ايه شو؟ عندي عندي سلوفان وأرجيلة. عندك سلوفان؟ على فكرة بصورها بتنزل لك هلا في قال سلوفان وأرجيل، يعني عندك أرجيل نظامي؟ لك ما حكيك عندي 3 ولا؟ وبدنا نشغل على النار الفحمات ولا؟ جبت معك سكر مشان متي. لك فاتح فيديو، فاتح فيديو، استحي. قوم قوم هلا، قوم اعمل متي، قوم. ايه هلا بس انا طلعت عملت متي ورجعت، شو بدك تسالني مثلا؟ بدك تحكي لي مثلا قصة حالك؟ لا، بدك تقول لي شو نعمل فيديو. لا عن جد شيل الملح تماما. شو وقفت الفيديو؟ شو بدي اعمل فيديو بلا اكل خرا؟ لك يا اخي انت فكرين انه معمول هيك مثلا مشان الفيديو ولا بدون فيديو؟ ما بعرف خي، ما بعرف، ليه بدك تسالني؟ طيب جرب فكر، جرب فكر. يا اخي شو بدي افكر؟ بضل الفكرة بالارض، بضل الفكرة. انا اكثر واحد بيقدر يفكر في صناعة المحتوى، كيف بيصنعوا محتوى. ما بعرف خيي. يا الله انا رو رو عمول متي، قوم اسألني وين خيي؟ تخيل كل يوم خي، انت ضروري تعمل كل يوم فيديو؟ قال تخيل كل يوم انت، انا بسألك شو خي لك يا اخي، انا ما قلت لك اعطيني فكرة، ما عندي فكرة بتخرس. اخي قلت لك ما بعرف، ليش سألتني 3 مرات لك؟ وينو خيك؟ وينو؟